الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك رحمة للعالمين. এই ঘরের পিছনে আছে আসা পিছু ওর মাঝখানে রাখবো এই দেখেন এই যে কত বড় রিক্সা আছে না তুলে আল্লাহ আসসালামু আলাইকুম الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الصلاة والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك رحمة الله. الصلاة والسلام عليك